يا جماعة عندي اقتراح. شو رأيكم نتصور صورة جماعية كلياتنا وننزلها على الفيسبوك ونكتب عليها صلحة المعقدة والفنان؟ بلاش. نعم. خلاص. يلا، ايه فكرة حلوة، فكرة حلوة. ابو سلام، ابو صابر. ايوه. مسك، لا هذا موبايلي. مسك هي، صورنا بس صورة هيك كلياتنا. احلى صورة نسجلها مع بعض. لا على راسي، لا على راسي، بلازما بدي اياها. انا ما بحب الصور. بعدي مشان البنات. يي. طبعا. طب. ليش ما عملوا لي tag على الصورة؟ بعدين هاي الصورة أنا اللي اقترحتها. وليكني هذا أنا فرج بيناتهم. هذا أنا مو واحد بيشبهني. والله أنا.